السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، عليه أفضل الصلاة والسلام. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. بصوا زي ما انتم شايفين هنعمل بقى الكلوروكس الألوان يا جماعة في البيت، بجد بمكونات بس بثلاث مكونات فقط لا غير، وكلهم موجودين في كل بيت. مش هتحتاجي اي حاجة من بره نهائي خالص. انا هسيبلك طبعا عشان الوصفة دي. بصوا زي ما انتم شايفين ما شاء الله تقيل ازاي، ولو حابة تخففيه لكن انا حباه بالقوام ده بجد. تحطي حبه كده في الغسيل هيخلولك زي القشطه، تنقعي بالغسيل هيخلولك زي الفل. الاستعمالات بقى كل حاجه عندك في المطبخ. بصوا هنا كل اللي انا هحتاجه يا جماعه دي طبعا البتوع ده اللي انا كنت عاملاهم، الصابون البلدي اللي انا كنت عاملاه المركز جدا جدا جدا. هسيب لكم اللينك بتاعه، لازم تعملوه تجربوه، ده مركز يا جماعه، البوتاص فيه كتير ومركز قوي. هنا هجيب 2 لتر من الميه المغليه، ده كل اللي انا هجيبه. او جيبي اول لتر واحد، ممكن تعملي لتر واحد بس دلوقتي وبعد كده تزودي عادي. انا طبعا بستسهل الصابون ده، بكسره وبحذفه في الكبه وبعمله في الكبه، ببشره بشر ناعم جدا. زي ما انتم شايفين عامل ازاي الصابونه تحفه والله، خطير، مش قادره اقول لكم نافعني ازاي. بعملاه في الخلاط يعني باسهل طريقه وباسهل نتيجه. بصوا انا عامله الفيديو مختصر جدا علشان خاطر ما حدش يقول في رغي كتير، عايزين ننجز كده على طول. هنا دول صابونتين انا بشرهم. كل المكونات 2 لتر ميه مغليه، معاهم صابونتين مبشورين بلدي، ولو ما فيش او مش قادره تعملي او ما عندكيش دلوقتي ما فيهاش اي مشكله، صابونتين سانلايت. تمام. هتدوبيهم حلو جدا في الميه، هياخدوا منك وقت في الذوبان عشان الميه سخنه. ممكن تسيبيهم وترجعي لهم تاني او تسيبيهم لتاني يوم. انا سبتهم طبعا وتاني يوم رجعت لهم لقيتهم بقى ايه، بقى زي قوام الصابون السائل بالظبط. تمام. مع رتلين ميه مغليين. هقعد اقلب لحد ما ايه، ما هوصل لنتيجه معينه هوريها لكم دلوقتي. المكونات اللي انا هستعملها كلوروكس الوان، هستعمل منه كوبايه، وهستعمل صابون سايل، صابون مواعين، مش اكتر يا جماعه من كده. نتيجه هايله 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 ما شاء الله، بجد مش هتقدري تستغنى عنه خالص. وداعا بجد بجد للكلوروكس الالوان. احنا بنشتري الكيس ما فيهوش اي حاجه ب5 جنيه، وده هيخلي لك الغسيل قشطه. بصوا عامل ازاي بقى، ده كان كده تاني يوم، انا كده تاني يوم بصوا بقى عامل زي الصابون السايل خلاص. ده الصابوني اللي انا عاملاه طبعا، ده اللي انا عايزه افهمه لكم. هنا بقى هنجيب كوبايه من الصابون السايل. هنا حابه اوريكم بس قوام الصابون بتاعي. بصوا عمل ازاي، صابونتين من اللي انا عاملاهم مع لترين ميه دوبتهم، لترين ميه سخنين. بس على كده هكتب لكم دلوقتي المقادير تطلع لكم على الشاشه. لو انت حاسه ان هو تقل معاكي، دي كوبايه كبيره اهي من الايه، صابون المواعين، اي لون بقى عندك مش تفرق اللون يعني. تمام. هنا انا والله ما جبتش لسه الوان، لما انزل عند بتاع المنظفات اجيب لكم الوان عشان اعمل لكم بيها المنظفات، عشان تحس ان هي بجد بجد ايه. بصوا هو ما شاء الله، بصوا اصلا شكله عامل ازاي كده دلوقتي من غير كلوروكس. هنجيب كلوروكس الالوان وهنحط كوبايه برضو بنفس الكوبايه اللي احنا عايرنا بيها، هنعاير بيها الايه، الكلوروكس الالوان. نحط كوبايه واحده بس، بس كده. هنضيفه برضو بسم الله ما شاء الله، ولا في كلاكيع ولا في اي حاجه، صافي جدا جدا جدا. بصوا عامل ازاي والله تحفه. على فكره دي انت ممكن تغسلي منه المواعين كمان، اعملي منه كل حاجه، اغسلي منه ارضيه المطبخ، اغسلي منه الحمامات، اغسلي منه السيراميك. يا جماعه ماده فعاله جدا جدا. كلوركس الالوان ده كمان اقوى من اللي بره، اللي انا عاملاه ده اقوى من اللي بره. بتمنى بالله عليكم يلا لو عجبك الفيديو والوصفه عجبتك يا ريت لايكات، وقومي بسرعه اعملي الوصفه دي. انزلي اشتري صابونتين سان لايت، مش شرط تعملي، بس والله الصابون البلدي بتاعي مركز جدا جدا جدا، لان فيه كميه بوتاص حلوه قوي. هينضف معاكي الحاجه، هيخليلك بوتاجازك ده قشطه. استعملي البوتاجاز، استعملي كل حاجه. تمام. بس يلا حطي لايك للفيديو واستنوني ان شاء الله في فيديوهات تانية جديدة بإذن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، بحبكم في الله.